السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضروا مع بعضنا غاتو غولي بلا كريم شانتيي اللي بمكونات موجوده في كل بيت وساهل ماهل وكيجي بنين وكيجي لذيذ. هاد الغاتو هذا يعني بالنسبه للمبتدئات غادي يجيهم سهل بهاد الطريقه هذه. نتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم الفيديو ما تنسوش تبارطاجيوها مع الحباب ديالكم، ونبداو على بركة الله ودعموني بلايك ديالكم. لهاد نبداو بعدا بلا كريم شونتيي اللي كنحتاجو له لا كريم اونتي، يعني ضروري خاصو يكون كامل الدهن، خاصو يكون كامل الدهن باش طلع لنا لا كريم شونتيي مزيانه. كنحتاجو فانيلا، يعني نص ساشي ديال فانيلا، وكنحتاجو ايضا السكر كلاصي من بعد ما كنغربلوه 50 غرام. كنقبطوا لا كريم فريش اللي ديجا حنا درتها انا في المجمد واحد 15 دقيقه، بردات شويه. ابخي كنطربها حتى كنحس بها بدات كتطلع شويه مده واحد 3 دقائق هكاك، حتى كنحس بها بدات كتطلع على شكل رغوه. كنطربها بالطراب الكهربائي عفوا، واللي ما عندوش طراب كهربائي يقدر يدير غير الطراب العادي. من بعد ما كنحس بها كما قلت لكم طروات مده 3 دقائق هكاك، كنزيد عليها السكر كلاصي 50 غرام من بعد ما غربلته. الطريقه ديال التغربيله مهمه باش ما يبقاوش داك الحبيبات. كنكمل التطريب ديال الكريمه ديالنا واحد مده 3 دقائق 4 دقائق حتى كنحصلوا على لا كريم شونتيي. يعني الا درتو القشده الطريه الكامل الدسم غادي يطلع لكم لا كريم شونتيي وتكون بارده. كنطربوها حتى كنحصلوا على لا كريم شونتيي، من بعد كنغطيوها ونديروها في الثلاجه. ندوزو لاباط جينواز اللي كنحتاجو لها 4 ديال البيضات بحراره المطبخ. كنحتاجو لها خميره الحلوى 4 غرام، فاني كنحتاجو لها 150 غرام ديال السكر سنيده، و150 غرام ديال الدقيق اللي تا هو من بعد ما غربلناه. كنطربو الربعة البيضات ديالنا، كنطربوهم مزيان مدة واحد 2 دقائق 3 دقائق. عاد من بعد كنزيدو لها سكر سنيده ونزيدو لها الفاني، ونطربوهم مزيان حتى كنحصلوا على واحد يعني خليط تضاعف لنا. من بعد هنا كنزيدو فاني، يعني تقدروا ديروا فاني سائله ولا الفاني هذه ديال الساشي اللي كان عندكم متوفر. تقدروا ديروا حامضه، يعني القشور ديالها محكوك، كل واحد كيدير اللوغو اللي بغا. كنطربوا الكل. من بعد كنزيدو الدقيق شويه بشويه وكنبداو نحركو. كنبداو نحركو غير بواحد ملعقه، نطلعوها من الفوق للتحت، نحاولوا ندخلو داك الدقيق في الخليط ديال البيض مع السكر سنيده. وكنزيدو
الخميرات الحلوة 4 غرام، وكنكملو كنخلطو حتى كنحصلو على واحد الخليط ما بقاوش فيه داك الحبيبات ديال الدقيق. من بعد كنجيبو يعني لاطه اللي غندخلوها للفور، كنديروا لها الورق المطبخ، وكنحاولوا نديروا الخليط، نحاولوا نقادوه يعني ما تجيش جهه حتى من جهه، نحاولوا نديروا الخليط يعني في جهه وحده، نحصلوا على مستطيل. من بعد كنسخنوا الفران نخليوه يسخن مزيان، وكنديروها طيب مدة 10 دقائق على حرارة 180 درجة، مدة ديال 10 ديال الدقائق لا أكثر. كنشعلو عليها من الفوق ومن التحت. من بعد ما خرجنا الكاطو ديالنا من الفران، كنكونوا ديجا قبطنا واحد المنديل يعني اللي نقي، كنكونوا فزقناه وعصرناه مزيان، كنفرشوه. هذا هو اللي غيساعدنا باش الكاطو ديالنا يدرو لنا وما يتهرش. صافي كنحطوا الكاطو، كنحيدوه من المول ديالو، وكنحطوه فوق داك المنديل اللي قلت لكم ديجا شويه فازق. صافي وكنحاولوا نلويو الكاطو ديالنا، نديروه على شكل غول، كنلويوه ونخليوه باش يقبط لا فورم ديالو. كنخليه واحد مده 10 ديال الدقائق حتى كيبرد تماما وكياخد لا فورم ديالو. عاد من بعد كنحلو نحيدو من داك بابي كويسون، وعاد نبداو الطريقه ديال لا كريم شانتيي. من بعد كنحلو الكاطو ديالنا، كنكونوا ديجا وجدنا السيرو، اما كديروا السكر والماء وشويه فاني كتغليوه شويه باش كندهنوا لا بات جينواز ديالنا. انا درت غير العصير ديال لي فخوي. صافي غادي ندهن به لا بات جينواز باش ما تجيناش ناشفه. غادي نحاول ندهنها كلها باش كتجي رطبه هشه، يجي حتى المذاق ديالها زوين. صافي وغادي ندير فوق منها لا كريم شانتيي اللي كنت دايره في الثلاجه، غادي نطليها من الفوق ونحاول نخلي واحد 1 سنتيمتر من القدام. من بعد كنغوليو الكاطو وكنزينوه بالطريقه اللي بغينا حنايا. درت فوق منه لا كريم شانتيي وزينته بشويه، انا زينته بشويه ديال الشوكولا غابي، هكا حكيت شويه ديال الشوكولا نوار ودرت شويه ديال الكركاع من الفوق. وكل واحد كيزين بالطريقه اللي بغا، كل واحد خصو يزين بالطريقه اللي بغا. انا زينتها بهذا الشكل هذا وانتم زينوها كيف ما بغيتو. نتمنى هذا الكاطو غولي هذا ينال الاعجاب ديالكم فعلا. كيجي غزال، كيجي لذيذ بزاف. الا جربتوه ما غاديش تندموا عليه. وكيف العاده الا عجبكم لا فيديو ما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم وبارطاجيو مع الحباب ديالكم مع لي زامي.